صار مهم اليوم، والاقوى انه فما تكسير record تاع l'Étoile من 2014 ما خسرتش في سوسه. برشا حاجات تحسنوا من في الترجي. والله عادي، راهو معناها مستانسين الترجي التونسي في الاطراح الكبيره، معناها متعود يجيب الاطراح من معناها انتصرنا ياما في عده ميادين en déplacement، انتصرنا في سوسه، انتصرنا معناها سواء الترجي الرياضي تونسي نتيجة عاديه. باش نقول لك؟ ظهر لي انتصار مهم برشا للترجي، جبت برشا جوارات جدد، groupe ترجي سنة خير من عام ناول، تستحق كي ال pousse de moral كيف اللي صارت اليوم باش ترجي يدخل ال saison جاي مرتاح. c'est normal، اربعة انتدابات دخلوا منهم كان زوز، معناها من الستة دخلوا كان زوز، قعدوا اربعة لبرا. هذا ما يخليك كان تخدم dans la sérénité ويخليك بالعكس ال moral الفوق، وبقدره ربي جاي خير باذن الله. رياض، بالضبط ظهر لي اليوم موازين القوى رجعت لبلاصتها. إليه اختنا كلمة قالت وفيها الميزان هذا عربي.